السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باهي، اليوم 7 مارس 2012. عملت الفيديو هذيا باسكو نحس البزوان اني نعملها. هاد الفيديو مش كل خبر كل حاجة ما عادش يهمني الموت. Je fais presque plus de vidéos. لكن quand c'est grand, c'est une chose grande. J'ai le sentiment اني نوثق اي حاجة نوثقها. كيك تكون باهي برشا ناس معينة سورتو جو لي فيز. باهي يا سيدي بن سيدي نعطيكم الخبر. هو il s'est confirmé le 3 mars. الخبر هذايا le 3 mars بالضبط il s'est confirmé اللي هو l'ONU elle a accusé ثوار متاع ليبيا انهم عملوا des crimes de guerre. Elle a accusé surtout ceux اللي جاوا قبل ضد القذافي. تحبوا بالارتيكل باللي هو بون نحط اللين de l'article de toute façon. Je n'invente pas les choses, mais vous pouvez taper sur Google. عملوا sur Google الأمم المتحدة تتهم الثوار الليبيين بجرائم الحرب. هتخرج لكم. باهي اليوم بالخبر هذايا باللي سمعته اون فان كونت وملي زاد تأكد حسيت تفرهدت برشا. قلت يا ربي انت ربي وعادل، يا ربي اضرب الظالمين بالظالمين، اخرجنا منهم سالمين. اكثر حاجة نثبت وقتها قبل اللي تقهرت عليها، فما ناس تقهروا عليها لكن توا نحكي على روحي. اللي عنده حاجة طا يعمل فيديو ولا يكتب ارتيكل ويدبر راسه، الواحد يحكي على روحه. اكثر حاجة اللي تقهرت تشويت فيها اللي هي وقت اللي راه في قذافي ينكلوا بيه، اللي في تونس ولا في البلدان العربية مجموش يحسوها كيما الناس اللي يحسوها على الاترونجي. هذا وقتها بالقاهرة كلمت دو ميديا عربوني شاركت زعما فرحانين الميديا هذوما اللي قذافي طاح. وقت انا وقت اللي تكلمت بالغل، قلت لهم قولوا اديو للموند عرب، فرحانين ناكلوا بيه 24 heures sur 24. اللي فيديو كيفاش قذافي ناكلوا بيه وهما موجودين هوني في فوكس نيوز، CNN، LCN، RDI، les chaînes nord-américaines الكل. أنا مانيش في l'Europe, je ne sais pas les médias في l'Europe comment ils ont réagi, mais certainement c'est la même chose. هوني presque 24 heures sur 24. وين تمشي؟ وين تهرب؟ تالي سكرتو. Je ne supporte plus. باسكو يضحكوا علينا. باسكو كي نتذكر ولو الله يرحمه ويغفر له قذافي، ولو je ne soutiens pas les dictateurs. Je n'ai jamais soutenu aucun dictateur, arabe ni autre. لكن الإنسان celui qui a osé يتاكي في الجامعة العربية اللي هي أكبر خيانة. الجامعة العربية التاريخ نتاعها اللي يعرف التاريخ يا أم تقرأ، هي معمولة من اللي أسوها أو اللي أسوها هما الإنجليز، هما اللي شجعوا إنها تأس، c'est-à-dire قاعدين يتحكموا فيها الإنجليز. Quand on dit les Anglais, on sait ce que c'est les Anglais. Pour ceux qui le savent, pour ceux qui savent lire. وقت اللي نتذكر كيفاش 24 ساعة 24 ساعة يعديو فيه، وهو إنسان وقت اللي يتكلم parmi les rares. C'est le seul disons. وتكلم ودافع على صدام نثبت، وقال لهم جاي الدور عليكم واحد واحد،
وهما يضحكوا، الحكام العرب يضحكوا. قال لهم أمريكا اليوم هانتنا في عيد الأضحى، ويحطوا فيها وقتها نهارتها اللي ما عندوش قلب وما عندوش ذرة كرامة، نحكي على العرب سورتو. فما ناس ما حسوهاش، بالنسبة لي أنا ما عندهمش ذرة كرامة. نهار عيد أضحى يتشنق صدام وباركي جماعة محطوطين من لي زيتازوني، ولي زيتازوني هي حبت تعمل ديمقراطية في العراق. برا مشيو شوفوها الديمقراطية اللي في العراق اللي موجودة تو، وشوفوها شنية العراق. نورمالمون الإنسان ربي قالها يا ذو الألباب، الناس اللي عندهم مخ ويتعقلوا ويتريثوا وياخذوا دي لوسون من التاريخ، نورمالمون ياخذوا منها هذيك اللوسون ديجا. انا نثبت وما ننساهاش، اي جامي كان ننساها. لو بلو غران تروماتيزم اللي صار لي، شوك اللي صار لي من العرب، هو وقت فاسد قذافي. خاطر انا وقتها باش نهبل نعيط نسيح نبكي عليه ينكلوا بجثته، او موان حتى صدام وراوه تشنق وكفوا مالغريك وراو عدي وقصي ولادو خيطوهم ورجلوهم، مالغريك وراو صدام وقتها يشوفوا له في القمل ودرا شنو، ايش ديجا سيتي انسوبورتابل. حتى يتمنيكوا علينا. il faut avoir les avoir connus des gouvernements. هذا ما نحكيش ديما، ما نحكيش على لي بابل، نجي جانسيست انكور باسكو باش الناس وقت نقول انا مثلا جو في افوار دو ليد دي كنديان ولا دي ولا دي امريكان باش نفضح حكايه معينه ولا واحد يقولوا لي توا الامريكان باهيين. مانيش نحكي على لي غوفرنمون، نحكي على لي بابل، على لي بوبولاسيون. ils n'ont rien à voir avec le gouvernement. je les côtoie انا depuis presque 16 ans، عايشه معاهم نعرفهم. وبيدهم c'est des victimes de leur gouvernement. Mais ils résistent. عندهم des organismes وعندهم les médias، quelques médias libres وعندهم c'est des populations qui résistent. تعلموا خذوا دروس. كما قلت صدام وقتها أمو ما تهناش أسوبا، تهنا شويتني الحكاية انه يوريو في صدام اللي كان كمان صدام سيتي با نيمبورت كي، انه يشوفوا له في القمل وفي الواحد ويوريو فيه في لي ميديا هوني 24 sur 24. qu'est-ce que ça veut dire؟ on les connaît. On connaît ces médias اللي تابعين gouvernement، les gouvernements هذم occidentaux que ce soit américains que ce soit autres، نعرفوهم comment ils fonctionnent. Quand on vit là-dedans، quand on les côtoie un peu، quand on parle avec eux un peu، نعرفوهم كاش يخمموا. ما يوريوش gratuitement. Quand ils montrent une chose، ils jouent sur la psychologie. Ils jouent pour t'humilier. هما كلمة حق أريد بها باطل. يوريوك حقيقة معينة لكن يزيدوا يهولوا فيها ويكبروها باش يرخصوك، باش يهبطولك المورال نتاعك، باش يحسوك انت ما تسوى حتى شيء. هاو انذار، هاو ان افيرتيسمون، رد بالك. باهي قدافي سيتي انكور 1000 فوا بيغ. قدافي في عمره هذاك خويا قتلتوه، استر ما استر ربي، استر. سبحان الله سبحان الله. هذا دينكم، هذا دينكم، هذا ما نعرفوش. هذا الاسلام تعلمناه، انتم تحكيوا بالاسلام، هذا اسلام ما نعرفوش. هذا اللي يحكيوا فيه برشا ناس اسلام معين ما نعقلوش، ما نعرفوش دين اخر. حكيوا على كل شيء الا اسلام. الاسلام اللي تربينا عليه واللي نعرفه واللي كبرت فيه هو اسلام رحمه ومحبه والظلم لا، وما تنجوش با لي زوتر، وتحن وقلبك كبير وتعاون الفقير.
توحد بربي سبحانه وتعالى، تلم شم الناس، هذا الدين اللي كبرت عليه، هذا الأب عن جد اللي ربى فيه. جي توا مرأة دين آخر يقول لك دين الإسلام، أنا دين الإسلام هذا، الله أكبر الله أكبر، ربي بريء من الناس هذوما، ويشدوا ينكلوا بإنسان، ينكلوا به، ولي ميديا اليهود اي سورتو الصهيون قهروني انا لي سيونيست. معناتها اللي قهرتني فازة اللي تتعامل مع برنار اونري ليفي وتسمع في كلامه وتخيلوا على القذافي، باللي باش يكون قذافي ماهوش برنار اونري ليفي، شو ديزولي، وتزيد تكمل تفرج فيه العالم الكل، وتزيد تكمل تهينوا انت بيدك مش هما. معناتها يقول لك شو يقول لك هما توا الصهيون وكلهم شو يقول لك احنا اون با توشي، اون ريان في، انتوما منكم فيكم، راهو حاطينكم سو لا لوب. ريتو اللي تعملوا في تونس، في الجزائر، في ليبيا، اللي يتعمل الكل قاعدين يسجلوا ويحطوا ويوريوا ويقول باوك شوفوا الاسلام. ريتوك السلفيين توا انتوما خارجين وتهدوا في الناس وتكفروا والاغريسيفيتي اللي مسيبه والواحد الكل موثق. هاكا اسلامكم، ريتوا الاسلام يا عالم شوف هاو الاسلام شنو، هذاك الكل مسجل عليكم وقاعدين يستعملوا فيه ضدكم. فما ان سختان مومون قلتها، وفما برشا اللي مقربين ليا تو يشهدوا هذا، قلت راهي لو فات اللي يصوروا واللي يشجعوهم باش انهم يصوروا قذافي قاعد يتنكل بيه اسو بوان، لو فات انهم يعاودوا فيها ويعاودوا يوريوا وناس ليبيه وتقول الله اكبر وتنكل قذافي وانتم ما تعرفوا شنو عملوا فيه، حتى من حتى داو عليه، يعني شيء ما ينطقش شيء ما ينطقش. قلت لو فات اللي قاعدين يعاودوا فيها ويعاودوا en connaissance de cause, en connaissant comment ça fonctionne ces gouvernements، راهم باش يستعملوها ضدهم ان جور، هذيك كلها باش يستعملوها ضدهم ان جور. effectivement جا نهار هاي الامم المتحده l'ONU elle a accusé de crimes de guerre الثوار ليبيين. باهي واللي قاعد ينطلع على النيوز كل يوم يشوف النيوز ابار تونس وابار شنو صاير، ولا لي بتيت شاز اللي صايرين ولا لي غروند شاز ولا اللي هو في تونس، تجي تشوف شنو صاير بجنبه في العالم، شنو اللي صاير. ليبيا اوفيسيالمون تقسمت في اثنين، هذا وقت قبل on était contre, certains qui étaient contre l'intervention de l'OTAN ils ont crié، la واحدة من الناس اللي crié oui à ce qu'on fasse chuter des dictateurs mais non à l'intervention de l'OTAN. وقت اللي تولي تدخل فيها l'OTAن تنقول لا non بيناتنا يا خويا حاجة بيناتنا، تدخل فيها l'OTAN c'est pas pour nos beaux yeux. هكا تقسمت ليبيا في اثنين، ما عليناش. فما اون بارتي خداوها بون هذيك تشوفوها في الواحد تزيدو تبعو بربي ثبتو وشوفوا هذا البارتي الغنية هي اللي تخذات ما عليناش. انا اللي يغيظني اللي تعدى واللي تعمل لو مال يي il est fait ça y est. انا اللي يغيظني اللي الناس اللي توا مازالت شاده في انها انترفونسيون دو ليكستيريور تدخل تتاكي ليبيا تتاكي بلوتو سوريا. فما ناس مازالت شاده انها يدخلوا دي انترفونسيون دو ليكستيريور اللي هما الانترفونسيون دو لوتان تدخل تتاكي سوريا. معناتها ما خداوش درس، معناتها الناس هذو ما يراوش. هي توا الحكايه، ما نحكيوش على قبل، نحكيو هاي توا مازالت كي صارت لكم، هاي مازالت كي صارت علينا الغلبه توا ومازالوا فما ناس ما يفهموش، مازالوا مكملين. يا سبحان الله، ما استحليتها فيكم، استحليتها في الثوار، استحليتها في برشا ناس اللي جاوا مع الثوار. هاكا لونو اللي هما الظالمين، لونو سي الظالمين والثوار ظالمين. اضرب الظالمين بالظالمين يا ربي، اخرجنا منهم سالمين. امين يا رب العالمين. فوالا سي تو سكو جي فولو دير. والسلام.